الشعب يريد إسقاط النظام، لا ضوء ولا ماء، الحبس والغلاء. جاء دورك يا قيس يا دكتاتور. بهذه الشعارات الغاضبة التي تهز الشوارع خرجت مسيرة حاشدة في تونس اليوم بعد احتجاجات متواصلة منذ الأمس في عدد من المدن التونسية، في مشهد يعكس الاحتقان الشعبي والغضب المتصاعد ضد السلطة الحاكمة. باسكو اللي يجيب الارهاب لحدا تونس ولا باش يهدد به تونس نخلوا له الخيمه تاع والديه. شوفوا بس اولا اللغه السوقيه الذي تعامل بها تبون مع الشعب التونسي، لكن اللي يبغي يجيب الكباب، لا ما فيش كباب، الكباب من عندك، كباب من عندك من ايام قفصه وهلم جرا. ما شافت تونس خير من يوم ما ارتبطت بكم. الرجل يتكلم معكم وكانه وصيه توانسه، الرجل يتكلم معكم وكانه بيتكلم مع عيالها القصر. والله لو تفعلوا لافعلن بكم. لا ادري كيف سيرد التوانسه. اخواننا في تونس انتم دخلتم في نفق خطير. قيس سعيد سلم امركم وسيادتكم لاول خلق الله. أكبر جريمة ارتكبها قيس سعيد أنه رهن البلاد والعباد والقرار والسيادة للعسكر في الجزائر. معناته قسما بالله أن المستقبل كالح. إن بقيتم هكذا منبطحين لتبون فمسيرتكم كحلزح، وإن جيتوا يعني تثوروا وتعملوا شيء على قيس سعيد سيدخل عليكم تبون ويدقدقكم، وخصوصا أن هناك اتفاقية عسكرية وقعها قيس سعيد يعني أمام المجتمع الدولي. ما يقدرش حتى المجتمع الدولي يدين تبون، إنه حتى إن وجدت مظاهرة ضد قيس سعيد للجيش الجزائري دخل ويجهض أي تحرك شعبي تونسي ضد قيس سعيد. أمر في منتهى الخطورة. أخواننا التوانسة وجب عليكم الاستنفار الكلي اجتماعيا. تنسوا جميع الخلافات، والله العظيم انسوا جميع خلافاتكم الأيديولوجية والسياسية والدينية والعرقية وكل شيء. استشعروا حجم الكارثة الذي أنتم مقدمون عليها. بلدكم همشت، بلدكم دمرت، بلدكم ستدخل في نفق مظلم. ستكونين أمام خيارين لا ثالث لهما: إما حديقة خلفية وولاية جزائرية كما هي الآن في عهد قيس سعيد، وإما تدفعوا ضريبة باهظة نتيجة أن تتحرروا من هذه هيمنة العسكر الذي أصبح رئيسكم اليوم عبد المجيد تبون وليس قيس سعيد. رئيس تونس الحقيقي اليوم هو عبد المجيد تبون وليس قيس سعيد. تخيل معايا النهارده رئيس الجزائر عبد المجيد تبون سايب كل الكوارث وكل الفضايح والحرائق اللي قربت توصل للسكان في الجزائر، وطالع يتكلم وبيهدد شعب تونس لما بيهاجم رئيس تونس وبيطالب برحيله عن الرئاسة. النهارده عبد المجيد تبون سايب كل الفضايح وكل الكوارث وطالع يتطاول على شعب تونس وطالع يتطاول على المغاربة. تبون يهين تونس ويستهزئ بها دولة وشعبا بعبارات قذرة. اسمع. اللي يجيب الارهاب لحدا تونس ولا باش يهدد به تونس نخلوا له الخيمه تاع والديه. نخلوا له الخيمة تاع والديه عبارة من قاموس تربية بيوت الرذيلة مباشرة، ولو أنه عبد المجيد تبون متعود عليها لما شتم اليتامى الذين احترقوا في حادثة دار اليتامى في الجزائر العاصمة ووصفهم بمجهولي الأب واستعملها كشتيمة سابقا. لكن اليوم الإشكالية الكبرى أنه يتكلم على دولة مستقلة ذات سيادة اللي هي تونس، ويقول لك من يقترب ويتكلم على قضايا مرتبطة بالإرهاب يقول لك نخلوا له الخيمة تاع والديه. معناتها ستتكفل به الدولة الجزائرية إن صح التعبير أو الجيش الجزائري. معناتها هذه تونس لا سيادة لا قرار لا سلطة لا جيش لا مخابرات لا شعب ولا شيء. معناتها تونس هذه هي كما قال أحد رموز النظام القديرين أنه تونس هي ولاية جزائرية. في 2026 هذا هو الوضع في وقت جد حساس بالنسبة لتونس. هناك مسيرات معارضة لنظام وللرئيس قيس سعيد، هناك هذه قضية تخص التونسيين فيما بينهم. لكن أنه يأتي الرئيس الجزائري على أساس يقول لك أنه من يقترب من تونس نفعل كذا وكذا، هذا يعني بأنك تهين في هذا البلد وتستهزئ من مؤسساته وتشتم شعبه، لأن الشعب أكيد لا يتقبل هذه الأمور. هذا هو الوضع اللي وصلنا إليه. كان هذا كلام عبد المجيد تبون القذر اليوم حول دولة تونس، والله المستعان دائما. فيطلع لي تبون مرة أخرى ويعاود يعفس علينا وعلى السيادة الوطنية ويقول لي مس تونس باش نطلع خيمة والديه. شو كل منطق باش تتدخل؟ وين تتدخل انت؟
واللي هدد تونس في الارهاب شكون عملهولنا الارهاب؟ مش انتوما؟ الارهاب مش انت عملتوه انتوما كبرانيتكم شنقريحه يا اخي. الارهاب مش جاي من عندكم. شكون قاوموا الارهاب؟ قاومتوه انتوما، مش قاوموا الجيش متاعنا والحرس متاعنا ودفع شهداء. جاي انت تحكي من فوق اللي يهدد. من انت؟ يهدونا ولا مش مدخلك؟ شكونك انت يا تبون؟ الارهاب جاي من عندكم، الاختيار جاي من عندكم على قول فوزي بن مرات الله يرحمه. اول كتيبه عملت عمليات هي كتيبه عقبه بن نافع، اميرها لقمان ابو صخر الجزائري، وامنه موجود يقول لكم قداش من خليه قوا فيها تزيريه. انت عم عملتونا الارهاب وجاي توا تتزايد علينا وتقول باش تحمينا. تحميناش، عنا جيشنا وعنا حرسنا وعنا امنا. معناها تحب تقول تونس ولايه، تحب ترجعوها ولايه جزائريه وهي بيدها جزائر ولايه فرنسيه. كي تحبها تونس رجعونا اراضينا، تراه رجعونا البيران نتاع النفط نتاعنا، رجعونا ثرواتنا اللي عطتها لكم فرنسا. مو قد فهمتوا مع بورقيبه كي نعاونوكم في الاستقلال ترجعونا ارضنا، شو عملتوا له؟ قصيتوا عليه الضوء، قال كنا كليمه صبحنا ظليمه. تبون يا قليل الحياه، يا قليل الهمه، يا عديم الذمه، يا مجرم، يا قتال ارواح. اصل الداء واصل الخراب اللي صاير في تونس اصله الجزائر. انتوما ملي خلقتكم فرنسا، خلقتكم خلقا ملي صنعتكم فرنسا، وانتوما تضروا فينا، وانتوما تبعثونا في الارهاب والتربندو والترافيك اون تو جونر. نحن فتار ونحن كفار، وانتوما شنو؟ انتوما صنعكم الصليب، وانتم خليتوا الفرنسيس في اتفاقيه فيون يكملوا يفجروا النووي في ترابنا اللي هي تسمى اليوم الجزائر. هكا ولا مش فرنسا عملت ديزيسي نوكليير في الجزائر حتى بعد 62 بما يسمى باستقلالكم؟ ما تحشموش وما تجعروش، وراهو مش الغلطه منكم، راهو مش غلطه من نظام الكبراتيه المصطنعه الاصطناعي الفرنساوي، مش غلطه هو، غلطه امال الاداره نتاع تونس كيفاش مازالوا حالين الحدود معاكم وعندكم سفير وعندنا سفير عندهم. نورمالمون السفير الجزائري يطرد، الحدود تغلق. فالنهارده الجزائريين والتوانسه طالعين وبيهاجموا رئيس الجزائر عبد المجيد تبون. لك ان تتخيل بان شعب تونس طالع بيقول لعبد المجيد تبون وطالع بيهاجمه لانه اساء للتوانسه. عبد المجيد تبون تصريحاته كانت مستفزه ومستفزه للغايه. شعب تونس قال لك ده شأن داخلي. ايه علاقه عبد المجيد تبون رئيس الجزائر بما يحدث في تونس؟ طبعا هتقول لي طب ايه اللي بيحصل في تونس؟ تونس كلنا عارفين بان هناك ثوره وهناك انقلاب من الشعب ضد الرئيس، وهي مساله وقت مش اكتر. يعني من الممكن في اي وقت ان انت تسمع عن رحيل او اقاله رئيس تونس او تولي رئيس اخر بدلا من رئيس تونس الحالي. فالمهم ان هناك خلاف قوي جدا ما بين الرئيس وما بين الشعب، ومفيش اي حد مؤيد بان الرئيس ده يفضل مستمر في هذا المنصب. طيب توانسه طالعين وبيقول لك طب انت مالك عبد المجيد تبون؟ ده شأن داخلي، ده اللي احنا بنقول عليه. مش من حق اي مواطن ان هو يتدخل في شؤون اي دولة غير دولته. ده اللي عمله عبد المجيد تبون واللي اثار غضب التوانسه. اثار غضب التوانسه بالكلام اللي قاله وبتصريحاته المستفزه وطريقه كلامه فيها نوع من التهديد لشعب تونس. طريقه كلام عبد المجيد تبون فيها نوع من التهديد لشعب تونس، وده اللي خلى الجميع في حاله انقلاب، في حاله غضب ضد رئيس تونس او ضد رئيس الجزائر عبد المجيد تبون. طيب عبد المجيد تبون طلع وقال لك انا رفضت دخول طائرات كنادير المغربيه الى الجزائر. ليه؟ عشان الصحف والمواقع ما تطلعش تتكلم وتقول بان المغاربه هم اللي اطفوا الحريق في الجزائر.
شفت الكذب وشفت الغل وشفت الحقد تجاه المغرب. عبد المجيد تبون اللي عنده كوارث في زريبة الجزائر، شوية يتكلم على تونس وشوية يتكلم عن المغرب، لا بيتكلم عن الجزائر ولا على الكوارث والفضايح اللي بتحصل في الجزائر. يعني راجل زي ده من المفروض إنه يتكلم يطمن شعبه يقول أي حاجة، لكن لا، ده ما بيتكلمش، ده ما بيتكلمش، لا بيطمن شعبه ولا بيتكلم. ده كل شوية يطلع يتطاول ويهدد شعب تونس وما تفهمش إيه وجه الاستفادة. يعني إيه علاقته بتونس؟ ما تفهمش. يعني هل هو بيدافع عن رئيس تونس الحالي؟ طب هل من مصلحة الجزائر بإن يبقى رئيس تونس ده يفضل مستمر في منصبه؟ ما تعرفش إيه وجه الاستفادة من عبد المجيد تبون إن هو يطلع يهاجم شعب تونس. لكن النهاردة بنشكر الإعلام التونسي وبنشكر شعب تونس، عمل حالة ثورة وحالة انقلاب على عبد المجيد تبون. التوانسة النهاردة عملوا حالة من الانقلاب على عبد المجيد تبون رئيس الجزائر، وعلموه الأدب وعلموه إزاي يتكلم بأدب وباحترام عن الشعوب الأخرى. طبعا هو معتاد إن هو يتطاول على الجزائريين وعلى شعب الجزائر، لكن مش من حقه أبدا إن هو يتطاول على التوانسة. النهاردة كل مواطن تونسي طلع واتكلم وطلع هاجم عبد المجيد تبون رئيس الجزائر على تهديداته وعلى كلامه المستفز والمستفز للغاية. والتوانسة قال لك انت عندك مشاكل اطلع اتكلم عنها، مالكش علاقة بتونس ولا ليك علاقة بما يحدث في تونس، لأن ده شأن داخلي. التوانسة النهاردة رفعوا العلام المغربية وطلعوا بيشكروا المغرب واعترفوا أمام الدنيا كلها إن مفيش غير شعب المغرب اللي وقف جنبهم واللي بيساندهم. المغرب دائما وأبدا سباق، المغرب دائما وأبدا في القمة. ديما مغرب، أشوفكم في فيديو جديد.